يوم ايش طالعات عمي، ايش طالعات؟ كيك كيك كيك. يوم عيد ميلاد من؟ انت لو انت؟ اني. انت لو هي؟ اني. يوم ايش طالعه بنات الحياة، طالعات خبلن دهر صابچن. حبيبات عمو، ان شاء الله اشوفكن عريسات احسن قبل نزوجكن، لا تدرسن ولا هاي، ابقى المطيات خوش، لان اهم شيء وحده هسه يعني تهتم ببيتها وبرجلها، مو صحيح؟ اي. اي، انت شنو يعني دهر دهورك كيف على الزواج من هسه محقلقه. شايف هذا الخطار اللي يجيك ويسألك هذا السؤال وانت واقف، يقول لك: عمو، انتم هم عندكم تواليت؟ لا عمو، احنا نسويها بالكنتور، نفتح الكنتور ونطب. بيت ايش كبره، ايش قده، هذا راسك ما يفكر. اكيد عندنا تواليت وعندنا مطبخ وعندنا غرفة مثل بيوتكم عادي. هاي الاسئلة التافهة من تجون بطلوها. طبعا هاي اختي جاي تسوي لنا على السحور، شنو هاي؟ بيتزا بيتزا. شنو بيتزا مال ايش؟ ببروني. شوف، جاي يسوي لنا بيتزا بربروني. كان امك كل شي ما تعرف، ذبحتنا بتيتا وطماطم. فرقك انت وياها. اقول لك انت ما يصير رجعك من رجلك. لا، وين يصير؟ وعلى شبعتينا اكل اليوم. بالعافية. انت روح. جوعان. جوع بلوع ان شاء الله. هاي اختي، اختي معدله تفكيرها وياها، واخت معدله تفكيرها وياها. ها ها ها، عافية ام عبيس. شوف ام عليوي من تطبخ تبدع تبدع تبدع. ام عليوي، شوف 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 شوف، ماكو شيء ما مسويت لنا اياه، حتى باجله اليوم للصبح البيض ميط. وهنا الدجاجة بالبتهوفن، مش اسمه ويلي. هذن المسعدات نايمات للظهاري. الحيايه بنات الحيايه، والله ما اقدر اغلط لساني شوي. وين هذا ابن الحياة؟ ابن الحياة. يلا ماشي ماشي ماشي، طلعنا خبرك بعدين. يلا ولي ولي ولي، لا تلح، ولي ولي ابو صماخ. يلا روح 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 روح، الله يطيح حظك، ايش كبر راسك. يلا ولي ولي. يريد مشاكل، انا ما عندي مانع امشكل، بس مشاكل ما اريد اسوي قوة، هي بس اسوي مشاكل قبل تفتر على حيدر. انت ما تقعد راحة، وانت هيك وانت هيك، يطلعون من بويا، اذا رحت الفاتحة علمنا شو احكي، شو اقول. يعني ما تعرف تحكي بويا؟ يعني اذا قعدت بفاتحة إيه. وجابوا طار الميت، وهاي شلون مات الميت؟ انسحق بسيارة، انت ايش تقول لهم؟ ايش جاب على السيارة؟ ايش جاب السيارة عليه؟ إيه. واذا ميت غرقان، ايش جاب على الشط؟ ايش جاب الشط عليه؟ إيه. زين، اذا قالوا لك موت مات الله، شو تقول لهم؟ اقول لهم جاب على لا حمود، بروح امك، بروح امك، لا بروح امك. يا معودة، صار لي 3 ساعات قاعد، اريد اروح، عندي شغل، شلبتي؟ وانت منو قال لك تصير خطيبي؟ عيني، غصبا عليك تبقى قاعد. اروح لك فدوة، عندي شغل، خل اروح بس اشرب شاي واروح، بس اشرب شاي. ما اريد ما اريد ما اريد. تشرب والله تشرب، انا سويت شاي عندنا الحين مستحيل ولا تروح، اقعد، ولا تقعد، ولا تقعد، ولا تقعد، اقعد اشرب شاي وروح، اقعد اشرب شاي. بس كام تشلبت؟ ايش بيك؟ بش بش. هي هي هي، تعاي تعاي تعاي، شكو؟ ايش بيك؟ هاي الجو الصاكة من هي؟ باوع، عوف هاي سوالفك رجاء. صديقتي جاية من المانيا، حتى عربي ما تعرف تحكي. اترجاك تطب تسلم باحترام وتطلع. هاي الغمزه مالتك ما ادري شنو، عوفني على صفحة. ترى البنية مسويه عملية البلاعيم، هي ما بيها حيل تضحك. لا عمي، قابل ايش عندي وياها؟ هاي طب وسلم واطلع. Okay, and Uncle, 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 Uncle. والله ما اعرف شو اسوي، يعني شو اسوي لك بعد؟ ما تقول لي شو اسوي لك؟ شديت برج فوق بيتي، شو اسوي يعني؟ والله ما ادري. اروح لك فدوه، انا مو احبك؟ مو اموت عليك؟ ليش هيجي؟ الليل كله، انا الليل كله ما اقدر انام الا انت موجود. ليش ماكو نت؟ كأنك راح بالكعبه. السلام عليكم حبيبي، حبيبي شنو رايك بجامعة بغداد؟ يعني هاي كلية الكلها كلية جامعة شنو؟ جامعة بغداد أكبر كلية بالشرق الأوسط. يابا ترى انا متنرفز، لا يدق عليه بعد. هاي انت وينك؟ انت صار لك 3 ايام غايب. مريض حبيبي، مريض، ادري مريض حبيبي. اليوم عندنا امتحان جغرافيا، ما حد قال لك؟ والله ما حد قال لي. دزم كتابك وراجع، زم كتابك وراجع، بعد 3 دقائق الامتحان، يلا. تعريف النبات الطبيعي. النبات الطبيعي هو الذي النبات الطبيعي هو من ذوي الاحتياجات الخاصة، يمكنه العيش في الحمام. النبات الطبيعي هو الحمامات. النبات الطبيعي هو الذي يمكنه. اتحدى وحده تسوي مثلك يا شباب. شوف شوف شوف. طفل مشوه. بالعيد لا حد يجيني ويقول لي كل عام وانت عريس وما ادري شنو، ما اريد اعرس قوه، لا تقول لي وقول لي كل عام وانت بخير، انا مو زين، كل سنة وانا مو زين والله العظيم، مفلس وكل شيء ولا مرتبط وكل ما عندي. وين الخير شايفه من وجهك؟ هاني قرص القرصك ترى ما يديك هورن. احمد والدك ما سوالف بطلوها خوش. حبيبة عمو بنت الحية، ما اخلي امك تربيك مسمومة، احنا نربيك خوش. ايش تتمنين؟ أتزوج. لا صابك ان شاء الله العامة حق وقع على الزواج من هسه، ما يصير هسه، نصيرين بنية كبيرة نزوجك خوش، ما يصير هسه. يلا روحي العرايمة فلك فلكك.